بسم الله الرحمن الرحيم. إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنرحب بكم مجددا في حلقة جديدة من حلقات قناتكم التعليمية بأمشان. بداية بغيت نشكر كاع الإخوان والأخوات أصدقاء القناة اللي ما كيتردوش دائما في التشجيع ديال القناة للمزيد من العطاء. الحمد لله القناة بالفضل ديال الله سبحانه وتعالى وبالفضل ديالكم وصلت ل 5000 متتبع. دونك هذا كيعني ان الاخوان ولله الحمد كيستافدوا من المحتوى ديال القناه. وان شاء الله غادي نستمروا في هذا المشوار، ونستمروا دائما دونك على قدر المستطاع باش نعاونوا كاع الاخوان وكاع الاصدقاء اللي دايرين الثقه في القناه ديال بي مشان. دونك نزولا عند الرغبه ديال الاغلبيه ديال المتتبعين ديال القناه. دونك توصلت بدي كومونتير اللي كيطلبوا مني انني نخدم واحد لابليكاسيون ديال لا كونفيكسيون فورسي. ان شاء الله في هذه الحلقه غادي نخدموا واحد ليكزارسيس في لا كونفيكسيون فورسي. كنت ديجا درت واحد الريزومي اللي شرحت فيه دونك لي تيب ديال الترانسفير تيرميك. دونك شفنا لا كوندكسيون لا كونفيكسيون و لو ريونمون. دونك بالنسبه للاخوان اللي ما شافوش هذا لا فيديو غادي نخلي لكم ان شاء الله لو لين في لا ديسكريبسيون، باش كاع دوك لي رابيل و لي غولاسيون اللي نخدموا بهم في لو ترانسفير تيرميك تذكروهم، وتشوفوا دونك الاغلبيه ديال لي غولاسيون اللي نحتاجوهم دائما في لي زيكزارسيس ديال ترانسفير تيرميك. وان شاء الله مستقبلا غادي نحاول ناخذ الاغلبيه ديال التعليقات ديال الاخوان، وانطلاقا من التعليقات ديالكم غادي نحاول نوجد تمارين اخرين. كما قلت ليكزارسيس ديال اليوم ان شاء الله غادي يكون لوبجيكتيف ديالو هو لا كونفيكسيون فورسي. دونك اون ابليكاسيون باش نشوفوا كيفاش نديرو نحسبوا لو كوفيسيون دو ترانسفير بار كونفيكسيون اللي هو اش، ونشوفوا كذلك لي كوريلاسيون اللي كنخدموا بهم في هذه الحاله. وقبل ما نبداو ان شاء الله يا اخواني اخواتي، الا كنتوا اول مره تشوفوا القناه ديال بي ام شان ما تردوش انكم تابوناو في لاشين باش يوصلكم دائما الجديد ديالنا. والا كنتوا من الاوفياء ديال بي ام شان دونك ما تنساوش انكم تشجعونا بلي لايك، ونتلاقاو ان شاء الله من بعد الفاصل باش نبداو التمرين ديالنا. دونك نرحب بكم اخواني اخواتي مجددا. غادي نقراو ان شاء الله لي نونسي ديال ليكزارسيس، ومن بعد ان شاء الله غادي نشوفوا لا كوريكسيون اونصومبل. ليكزارسيس كي لوبجيكتيف ديالو هو le calcul ديال le flux de chaleur convectif. Donc on a le cas de la convection forcée. Dans une expérience thermique, on reçoit par induction un barreau de cuivre de diamètre D égale à 1 cm et de longueur L égale à 10 cm. On refroidit ce barreau dans un courant d'hélium dont la température est 77 Kelvin. L'écoulement d'hélium est dans la direction perpendiculaire à l'axe du barreau avec une vitesse moyenne d'écoulement U égale 54 mètres par seconde. La température de surface du barreau de cuivre s'établit à 80 Kelvin. Les caractéristiques de l'hélium à la température 78,5 Kelvin sont: la masse volumique de l'hélium égale à 0,65 kg par mètre cube, la viscosité dynamique de l'hélium égale à 8,5 10 à la puissance moins 6 pascal seconde, la conductivité thermique égale à 0,06 watts par mètre fois Kelvin, la capacité thermique massique égale à 5300 joules par kilogramme Kelvin, et la masse volumique du cuivre égale à 8940 kg par mètre cube. Comme قلنا إخواني أخواتي، l'objectif ديال l'exercice هو le calcul ديال le flux de chaleur par unité de masse, يعني en watts par kilogramme emmagasiné par induction dans le barreau. Donc غادي نشوفوا ان شاء الله les étapes اللي غادي نتبعوهم باش نحسبوا هذا le flux de chaleur. Donc comme rappel, la convection forcée est provoquée par une circulation artificielle, pompe, turbine, ventilateur d'un fluide. Le transfert est plus rapide que dans le cas de convection naturelle. Donc هادشي اخوانا اخواتي شفناه في الريزومي دو كور اللي شفناه سابقا، وكما قلت اللي غادي نخلي ان شاء الله لو لين ديالو في لا ديسكريبسيون. دونك عندنا دو تيب دو كونفيكسيون، لا كونفيكسيون ناتوريل و لا كونفيكسيون فورسي. دونك ما غاديش ناخذوا بار كونسيديراسيون لا كونفيكسيون ميكست، لان غارمون فين كنتلاقاو مع دي زيكزارسيس في لا كونفيكسيون ميكست. غادي on va prendre en considération juste la convection naturelle et la convection forcée.
بالنسبة l'exemple de la convection forcée, on a un sèche-cheveux dans lequel l'air ambiant est soufflé par un ventilateur au travers d'une résistance chauffante électrique. Donc un simple exemple. نقدروا نتلقاو d'autres exemples. بالنسبة par exemple le chauffe-eau solaire. Donc حتى le cas ديال le chauffe-eau solaire عندنا la convection forcée وكاين d'autres exemples. Le flux de chaleur en convection كنا شفناه في تمارين سابقين قلنا هو H fois S fois delta T. Donc H هو le coefficient de transfert thermique par convection, S la surface d'échange وعندنا la différence de température entre la température par exemple de paroi et la température à l'extérieur. La gamme de valeurs de coefficient d'échange. بالنسبة les gaz عندنا في la convection naturelle la valeur ديال le coefficient d'échange H كتكون entre 5 et 30. La convection forcée كتكون entre 30 et 500. Donc هنا إخواني أخواتي عندنا les types ديال les fluides وعندنا la gamme ديال la valeur ديال H pour chaque type de convection. بالنسبة للو عندنا la valeur ديال H كتكون entre 30 et 300 في le cas de la convection naturelle ou في le cas de la convection forcée كتكون entre 300 et 30 000. Donc, et ainsi de suite بالنسبة les autres fluides. Donc غادي نبداو على بركة الله la correction ديال l'exercice ديالنا. واحد النقطة اللي هي مهمة إخواني أخواتي بالنسبة لا convection forcée غالبا ما كنخدموا بدي كوريلاسيون. دونك دي كوريلاسيون دي رولاسيون اللي عندنا كيكونوا موجودين و en fonction du type de l'exercice كناخذوا لا كوريلاسيون اللي كتكون صحيحة بالنسبة للوكا اللي عندنا وكنخدموا بها باش نخرجوا لي ديفيرون بارامتر اللي كنقلبوا عليهم. دونك في لوكا ديال ليكزارسيس ديال هذه الحلقة هذه غادي نخدموا بواحد لا كوريلاسيون اللي غادي نشوفوها ان شاء الله ابخي. وهاد لي كوريلاسيون غتلقاهم ديسپونيبل يعني في جوجل ولا في كاع لي سيت اللي كيخدموا لا ماتيير ديال لو ترانسفير thermique. On utilise la corrélation pour l'écoulement externe autour d'un cylindre afin de calculer le coefficient de transfert convectif H. On calcule d'abord le nombre de Reynolds pour l'écoulement d'hélium. Donc, كما شفنا إخواني أخواتي في le rappel, عندنا le flux de chaleur par convection كيتكتب بهاد الطريقة هذه. حنايا عندنا في لي دوني دو بروبليم عندنا لي فالور ديال لا تمبيراتور وعندنا كذلك لا فالور ديال لا سيرفاس اللي عطاونا لو ديامتر. غادي يبقى لنا لانكونو هو اش. دونك باش نقلبوا على اش غادي نبداو بلو كالكول ديال لو نومبر دو رينولدز. دونك لو نومبر دو رينولدز قلنا سي ان نومبر سون ديمونسيون يعني ما عندوش يونيتي ولوبجيكتيف ديال لو كالكول ديالو هو اننا كنحددوا لا ناتور ديال ليكولمون واش عندنا ايكولمون لامينير توربولون ولا ترانزيتوار. Alors la relation ديال le nombre de rayons كتكتب la masse volumique ديال le fluide اللي هو l'hélium في هذه الحالة fois la vitesse fois le diamètre divisé على la viscosité dynamique. كتعطيونا la masse volumique de l'hélium égale à 0,65, la vitesse 54 mètres par seconde وعطاونا le diamètre هو 1 cm يعني هو 0,01 mètre. و la viscosité dynamique شفناها كذلك هي 8,5 10 à la puissance moins 6. Donc, on va dire une application numérique, le nombre de Reynolds égale à 41 294. Donc, on a le nombre de Reynolds, mais une unité. Dans le tableau suivant, on trouve les valeurs de C et M indiquées pour le nombre de Reynolds inférieur à 40 000 et le nombre de Reynolds supérieur à 40 000. Donc, la corrélation, هي هذه كما كتشوفوها. Le nombre du nul celt شفنا كذلك سابقا في لي فيديو اللي نزلناهم فيهم لو ريزومي ديال لو كور égal à C une constante اللي غادي نحددوها انطلاقا من لو تابلو fois le nombre de Reynolds à la puissance m. m c'est un paramètre كذلك اللي غادي نحددوه من لو تابلو fois le nombre de Prandtl. Donc le nombre de Prandtl égal à la viscosité dynamique fois la capacité thermique divisé par la conductivité thermique à la puissance 0,33.
دونك هاد لا كوريلاسيون غادي نحسبوها باش نخرجوا لو كوفيسيون ديشونج H. بالنسبه لي فالور ديال سي اي ام اللي غادي ناخذوهم غادي يتعلقوا بلو نومبر دو غاينولز. دونك كنلاحظوا اخوان اخواتي ان لو نومبر دو غاينولز خرج لنا هو 41294. يعني غادي نرجع لو طابلو وغادي نشوف هاد لا فالور، نشوف الانترفال ديال لو نومبر دو غاينولز اللي محصوره فيه لا فالور اللي خرجتها. دونك عندنا 41000 غادي تكون لا ديرنيير لين. عندنا لو نومبر دو غاينولز entre 40 000 et 400 000. يعني غادي ناخذ لا فالور ديال سي ايكال 0,027 و لا فالور ديال ام ايكال 0,805. غادي نحسب لو نومبر دو برونت انطلاقا من لا غولاسيون اللي كنعرفها. عندنا لا فيسكوزيتي ديناميك 8,5 10 لا بيسونس موان 6. عندنا لا كاباسيتي تيرميك هي 5300 وعندنا لا كوندكتيفيتي تيرميك ايكال 0,06. غادي نتلاقى لو نومبر دو برونت ايكال 0,75. دونك كذلك اخواني اخواتي لو نومبر دو برونت سي ان نومبر سون ديمونسيون، يعني ما عندوش اونيتي، وبالتالي غادي نعوض كاع لي بارامتر اللي حسبتهم في لا غولاسيون ديالي، يعني في لا كوريلاسيون ديالي. عندي سي هي 0,027 كما كتشوفوا فوا لو نومبر دو غاينولز اللي هو 41294 à la puissance m il y a 0,805 fois le nombre de prentes égal à 0,75 à la puissance 0,33. غادي le nombre du nul celt يخرج لنا 127,6. العلاقة اللي كتجمع لي le nombre du nul celt مع le coefficient d'échange par convection هي كالتالي: nul celt égale à h fois d divisé par نوندا. دونك عندي نول سيلت انطلاقا من لا كوريلاسيون اللي عندي معروفه، وعندي كذلك لا غولاسيون اللي كتجمع لي لو نومبر دو نول سيلت فوا مع لو كوفيسيون ديشونج بار كونفيكسيون. دونك مادام خرجت لا فالور ديال لو نومبر دو نول سيلت نقدر نكتب ان h égale 127,6 fois la conductivité thermique divisée par d, يعني le diamètre. On dit une application numérique. غادي نتلاقى ان le coefficient d'échange égale à 765,6 watts par mètre carré fois Kelvin. دونك هذه هي الطريقه اخواني اخواتي باش نحسب لو كوفيسيون ديشونج الا ما كانش عندي معطي في لي دوني ديال ليكزارسيس. توجور الا ما عطاوناش لو نومبر لو كوفيسيون ديشونج بار كونفيكسيون غادي يكونوا عطاونا دي كوريلاسيون. دونك انطلاقا من لا كوريلاسيون اللي شفنا باغ اكزومبل في ليكزارسيس ديالنا غادي نحسب لو نومبر دو برونت، غادي نحسب كذلك لو نومبر دو غاينولز، ونحسب كذلك لي بارامتر اون فونكسيون دو نومبر دو غاينولز. من بعد ما نحسب لو نومبر دو نول سيلت غادي ندير العلاقه ما بين لو نومبر دو نول سيلت و لو كوفيسيون ديشونج ونخرج لو كوفيسيون ديشونج اش بهذه الطريقه اللي شفناها في هذا التمرين. دونك الا خرجت اخواني اخواتي لو كوفيسيون ديشونج بار كونفيكسيون غادي نطبق la relation ديالي le flux par convection égale à H fois S fois T ديال الكويفر لان عندي في هذه الحاله الكويفر موان T ديال ليليوم. وندير une application numérique غادي نتلقى ان le flux de chaleur égale à 7,21 واط. ولكن طلبوا منا في هذا التمرين اننا نخرج l'unité watt par kilogramme. دونك غادي نزيد نحسب لا ماس ديال الكويفر ام اللي كتساوي لنا لا ماس فوليميك فوا لا سورفاس اللي هو بي فوا دي او كاري سور 4 فوا ال، ونعوض بكاع لي دوني ديال ليكزارسيس غادي نتلاقى ان لا ماس ديال الكويفر ايكالا 0,07 كيلوغرام. وبالتالي لو فلو دو شالور emmagasiné dans le barreau par induction غادي يساوي لنا لو فلو دو شالور par convection اللي حسبناه سابقا ديفيزي على لا ماس، وغادي نتلاقى اون فالور ايكالا 103 واtt par كيلوغرام. دونك هادو هما لي زيتاب اخوان اخواتي ديال لو كالكول ديال لو كوفيسيون ديشونج، وكيفاش انطلاقا من لا كوريلاسيون نحددو لو كوفيسيون ديشونج ونحسبو منو لو فلو دو شالور.
ونتمنى انكم تكونوا استفدتوا معنا في هذه الحلقه. وهذا التمرين كان استجابه للعديد من التعليقات اللي وصلوني من الاصدقاء ديال القناه. نتمنى انكم اخوان اخواتي استفدتوا معنا، وما تنساوش انكم تشجعونا بلي لايك. وإلا كنتوا اول مره تشاهدوا القناه ديال بي ام شان، تابوناو في لاشين باش يوصلكم دائما الجديد ديالنا. نتمنى التوفيق لجميع الاخوان والاخوات، ونتلاقاو في حلقه قادمه ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.